الرأسمالي كيف ما وعدناكم مستمعينا الكرام غادي نتكلموا على المشكل ديال الغونفلومون ولا الشخير. الشخير والشخير والعلاج ديالو، الاسباب ديالو بعدا، لان هناك ربما اسباب متنوعه. الاعراض ديالو امتاش يمكن يكون هذا الشخير يعني خطير، يعني واش هناك درجه خطوره وهناك مضاعفات. معنا الدكتوره فاطمه براد، الاخصائيه في امراض الجهاز التنفسي، اللي غادي تجاوب على الاسئله ديالنا وديالكم مستمعينا الكرام، اللي ممكن انكم تطرحوا علينا الى عندكم سؤال بهذا الخصوص على الرقم 05 37 70 59 39 05 37 70 59 39. دكتوره فاطمه صباح الخير وشكرا جزيلا على تلبيتك للدعوه. صباح الخير الأخت حنان، صباح الخير المستمعات والمستمعين الكرام. مرحبا بك دكتورة، شكرا لك. إذن اليوم كنتكلموا على الشخير اللي العديد يعني من الناس كيعانيوا منه أثناء النوم، هو يعني من المشكلات اللي كتأرق الكثيرين. نتعرفوا معك دكتورة على الأسباب ديالو وعلى كذلك الأعراض ديالو. هل هناك وسائل يعني العلاج النهائي لهذا الشخير اللي من يعد من المشكلات الشائعة؟ إذن بداية نعرفوا يعني بهذا الشخير ولا الغونفلومون دكتورة فاطمة. الشخير هو واحد الظاهرة اللي كنا شرتي لها شائعة تماما، ولها أسباب كثيرة وأسباب متعددة لا يمكن حصرها والتطرق لجميع مواضيعها في هذا البرنامج. فهي واحد الظاهرة اللي كتصيب جميع الفئات العمرية، يعني كنلقاوها عند الصغار، عند الكبار، عند المسنين. يعني كما قلتي ظاهرة اللي هي كثيرة في المجتمع ديالنا. نعم. هذه الظاهرة هذه الناس يعني العموم كيحسبوها أنها ظاهرة عادية. نعم. الأكثر ديال الناس يقول لك تيشخور حيت يمكن دوز ذاك النهار عيان تماما، كان يمكن نقولوا أنه من مشكل ديال التعب. نعم، التعب يعني، أو لا تيقول لك هذاك الوسادة ديالو ما راهاش مقادة تماما. فكتلقاي كيقادوا له الوسادة أو لا. هذا يعني دائما دكتورة فاطمة أن مثلا كيكون شي حد ناعس كيسخر حدانا، تنقولوا مثلا كنفيقوا نقولوا له تقاد في النعس ديالك راك كتسخر، ربما حتى يعني لا بوزيسيون ديال النوم كنقولوا ماشي هي هذيك. وهل هذا صحيح ام خطأ دكتورة فاطمة؟ وهو ماشي يعني دائما صحيح، ماشي دائما صحيح. دونك غالبا الناس كيسحبهم انها غير مشكل في الوسادة او ده مشكل في الطريقه اللي نعس بها، ولكن خصنا نردوا بالنا لان هذا يقدر يكون تيشير لشي مرض اللي هو غادي يكون شويه ربما يكون خطير. نعم. هذه ظاهرة اللي هي مزعجة بالنسبة للطرف الثاني. تماما. فمثلا الزوج ولا الزوجة كيزعجهم هذاك الصوت اللي كيكون صاخب بالليل وكيسبب لهم الأرق، وراه بعض الأحيان كيسبب يعني مشاكل يعني في الأسرة، مشاكل أسروية. داكشي باش يجب يعني أن نشوفوا الطبيب حتى نشخصوا يعني المرض إذا كان هناك مرض. نعم دكتور. بالنسبة الأسباب هي كما قلت لك ما شرت لها راه أسباب كثيرة نذكروا منها الأسباب الأساسية اللي ممكن تكون عند الكثير من اللي كيشخروا. نعم. بالنسبة للأسباب عند الأطفال الصغار فغالبا كيكون ما يسمى بالفيجيتاسيون ادينوي، اللي هما واحد الزوائد لحميه اللي كتكون على مستوى الانف، وكتكون كذلك تضخم في اللوزتين. نعم. فهذا كيسبب الاطفال هذاك الشخير الليلي وكيسبب لهم واحد الانقطاع في التنفس. نعم.
ومع الايام فالاطفال اللي كيكون عندهم واحد التحصيل دراسي اللي تيكون ضئيل لانهم ما تيقدروش يركزوا في الصباح مع المعلمين ديالهم الاساتذه ديالهم، فهذا شيء اللي هو يعني كيسبب يعني مضاعفات عند الاطفال. دكتوره فاطمه، المخرجه ديالنا فردوس اي شعيب طرحت واحد السؤال، انه يعني ممكن ان حتى الانسان، لان ذكرتي بان الشخير كيزعج الناس اللي كيكونوا في قرابين من الانسان اللي عنده هذا المشكل هذا، ولكن السؤال ديالها يعني هل حتى هذاك الشخص اللي كيشخر حتى هو كيكون مزعج ليه، عنده اثار جانبيه مثلا على ذاك الانسان او سلبيه على ذاك الانسان اللي كيشخر؟ هو الانسان اللي كيشخر غالب الاحيان ما كيحسش نهائيا بالشخير. ملي كتسولو كيقول لك انا بالعكس لا نعست مرتاح. ما تيكونش عنده حتى مشكل في التنفس دكتوره؟ هو كيكون عنده مشكل في التنفس لان هذوك الانقطاعات اللي تيكونوا بالليل، الانقطاعات هو واخا هو ما كيحسش بهم، ولكن راه العقل ديالو كيحس بهذوك الانقطاعات وراه كيبقى يعطيه دوك بحال تسمى ديزالارم، يعني ناقوس الخطر اللي كيجعل هذاك السيد بحال شي شويه كيفيق شويه، واخا هو ما كيحسش ولكن كيفيق وكيزيد داك الشخير. وهاد الاثار ما كتبان حتى بالنهار كيحس هو بالعياء، كيحس بانه فعلا ما دوش واحد الليله اللي هي يعني ليله مريحه. نعم. ما استفدش من داك النوم ديالو، ما نستفدش منه. احيانا راه كيحس هو بواحد النوبات ديال النعاس كتجي بالنهار، مثلا في الخدمه ديالو، مثلا في السياقه. كاين الناس اللي كتجيهم هذيك النوبه اللي كتقدر تسبب الله يحفظ في حوادث اللي كتكون خطيره. ما كتبقاش عنده ديك التركيز بالنهار، يعني راه شي مرات في الخدمه ديالو يقدر يرتكب بزاف ديال الاخطاء. ممكن بعض الالتهابات دكتوره فاطمه، ممكن بعض الالتهابات في الانف، في اللوزتين، في الحنجره يتسببوا في هذا المشكل ديال الشخير؟ هو ممكن يعني كاين هاد الالتهابات هادو شي مره كتكون يعني غير فتره وجيزه او كتكون موسميه. ممكن يسببوا في هاد الشخير اللي الانسان غير الا خدا الادويه المعالجه راه الامر كيرجع يعني مزيان حتى شي اشكاليه. ودائما كنسمعوا دكتوره فاطمه هذا شائع، يعني كنسمعوا ان مثلا ملي تيكون شي حد كيشخر تيقول لك لا راه عنده الجلود في النيوف في الانف. هل هذا صحيح ام خطا؟ هذا واحد الطرف صحيح، يعني الجلود ماشي دائما هما السبب، كما قلنا يقدروا يكونوا عند الاطفال الصغار ويقدروا يكونوا حتى عند الكبار كيكون ما يسمى بالبوليبوز اللي كتسمى واحد اللحميات اللي كتكون في الانف ديال الشخص. وكاين واحد المتلازمه اللي سميتها متلازمه فيدال اللي تيكون فيها الربو وكتكون فيها الحساسيه على مستوى الانف، وكيكون فيها حتى مشكل مع الاسبرين والمشتقات ديالو المضادات ديال الالتهاب. يعني هادو الا يعني ياخذوا الدواء ديالهم في الوقت المناسب راه من بعد ما تيبقى حتى شي اشكال. امتاش يمكن يولي الشخير عنده مضاعفات جانبيه، مضاعفات خطيره؟ نعم، نذكروا بعض الاسباب اخرى. نعم تفضلي. بعد نجاوب على هذا السؤال. هو ان بعض الاسباب الاخرى يقدر يكون مثلا واحد الورم اللي تيكون في المسالك التنفسيه العليا. ورم اما تيكون حميد اما تيكون خبيث، يعني حتى هو هذا الشخير غير هو تيكونوا معاه امور اخرى، اعراض اخرى. الانسان كيكون مثلا كيحس بواحد الضعف في الجسم ديالو، يعني ما تيبقاش عنده شهيه الاكل، يعني
يعني كاين بعض الاعراض كتكون يعني ملازمه لهذاك العرض ديال الشخير. كاين كذلك تدخين بين العوامل اللي كتجعل ان الانسان كيشخر بالليل. هذه شحال الناس ما كيعرفوهاش. كاين مسائل اخرى اللي هي مثلا السمنه كذلك، السمنه وزياده في الوزن هي كذلك كتعطي هذه الاشكاليه هذه. كاين مثلا الافراط في الكحول، كاين الناس اللي كياخذوا الكحول وكيتسبب لهم في الشخير الليلي. وكاين الناس اللي كياخذوا الادويه ديال الارق او الادويه ديال لي زانتي ديبريسور فهما كذلك كيسببوا هذا الشخير. كما قلتي الشخير انت كيكون صعيب منين كيكون عنده مضاعفات. نعم، مضاعفات على الانسان اللي كيشخر. فالشخير إلا ما تعالجش مع المده يقدر يعطينا هذا ارتفاع الضغط الدموي، يقدر يعطينا ما يسمى بانفاركتوس دو ميوكارد اللي هي سكتة قلبية، يعني تقدر تجيه مثلا في الليل بدون شعور. كيعطي كذلك جلطة في الدماغ، يعني إلا الإنسان ما تبعش مزيان وخلى الأمور كتفاقم فهذو مسائل كلها كتكون عويصة. وكذلك مرض السكري الفئة الثانية راه هي كيكون ما بين الأسباب ديالها هو هذاك الشخير الليلي اللي غير معالج. نعم. المشكل ممكن أنه يسبب مشكل في التنفس بالليل، انقطاع التنفس بالليل دكتورة فاطمة؟ ممكن طبعا هذاك انقطاع التنفس بالليل هو اللي كيجعل اغلبيه الناس كتجي تكونسلتي تشوف طبيب فوالا. لان فعلا هذوك كما قلنا الانسان تيشخر وكيمشي له النفس تقدر واحد 10 سكوند تحبس وكتعاود ترجع. نعم، وهذيك صعيبه لان هذيك هي اللي كتاثر على الوظائف الاخرى. هذه المشاكل كامله كتوقع غير بالليل، ما كتوقعش بالنهار؟ هي غالبا كتوقع بالليل. كاين اللي كيشخر بالنهار، ولكن النهار الانسان كيكون يعني في الوعي ديالو يمكن انه يتغلب على الظاهره. ولكن في الليل راه كيكون ذاك الركود وكتكون ديك السكينه وكيكون الانسان ما كيبقاش يشعر شنو تيوقع من الحول ديالو. داك الشيء باش فعلا كما قلنا الانسان خصو يشوف الطبيب ويشخص المرض ديالو. الا كان مرض سهل الحمد لله، كاين شي مرض اللي غادي يخصو تحاليل وغادي يخصو اشعه وغادي يخصو بعد باش نعرفوا شنو كاين. خصو الانسان يكون ممكن يكون عنده علاقه بنقص في الاكسجين في البلاصه اللي حنا ناعسين فيها دكتوره فاطمه؟ هذا سؤال ديال المخرجه فردوس. تفضلي. هو في الحقيقه هو ما عندوش علاقه نهائيا بنقص بالاكسجين. هو غالبا عنده علاقه بان كيكون واحد الحاجز او تكون ترهلات في المسالك التنفسيه العليا على مستوى الانف، على مستوى الحنجره والمسالك التنفسيه العليا. يعني هذا هو السبب الرئيسي. السبب الرئيسي. نعم. وسائل العلاج دكتورة فاطمة، هل يعالج الشخير نهائيا؟ وقد يعالج، يعني إلا عرفنا السبب الحقيقي راه كنعالجوا السبب وكيكون ان شاء الله كتكون نتيجه مرضيه. نعم. بالنسبه للاطفال كما قلت لك هذوك الزوائد اللحميه راه الا وتضخم الوزنتين الا حنا يعني درنا الجراحه وزولناهم راه صافي، يعني ما تبقى حتى شي اشكاليه. بالنسبه للمدخنين، بالنسبه للناس اللي كيتعاطاو الكحول، يعني لا يعني تفادوا هذا الامر هذا ان شاء الله غتكون نتيجه مزيانه. كذلك السمنه، الى الانسان كيدير حميه، كيدير المجهود العضلي، كيدير الرياضه اليوميه، راه كل ما نقص واخا ينقص غير كيلو جوج راه النتيجه كتكون يعني باينه. يعني الانسان كيحس براسو فعلا كينعس مزيان وكينعس مرتاح، وفي الصباح يعني كيفيق كيكون في كامل الصحه ديالو. نعم. فوالا. يمكن نوصلوا للجراحه؟
كان نوصلوا الجراحه الا كانت هاد الامور قلت لك، الا كان مثلا هذوك لا بوليبوز ديك الجليدات دوك الجليدات الا ما كانوش يعني تيستجبوا للدواء، فكيبقى الجراحه كتبقى يعني واحد الحل نهائي لهم. وكاين مسائل اخرى اللي كما قلتي داك انحباس التنفس اثناء النوم اللي كيتسمى حنا ابني دو سومي، هذيك واحد موضوع اخر اللي غادي يخصو مسائله وتحاليله باش كنتاكدوا. وكان واحد لاباراي اللي كتعاون باش انك تخلي هذاك المسلك الهوائي دائما تيبقى مفتوح. نعم. يعني ما كيتحبش. نعم. الانسان كينعس يعني مريح براحه كامله. نعم. طرق الوقايه دكتوره فاطمه. هي طرق الوقايه هي هذه اللي قلت لك، يعني المسببات ديال الشاخير نحاولوا نتفاداوها. مسببات الشاخير خصنا نحاولوا السمنه مثلا، التدخين، الكحول، كما قلنا الحساسيه الا كانت خص الانسان يتبع عليها ويعالجها مزيان. الاطفال الا كان عندهم هذوك اللحميات ولا كان عندهم هذاك التضخم في اللوزتين راه خصهم يمشيو عند الطبيب باش انه ان شاء الله يشوف كيفاش يزولهم. يعني الانسان الا كتبع واحد الحياه اللي هي جيده وطبيعيه، راه الحمد لله ما كتكونش يعني مضاعفات مع الخطوره. فوالا الانسان خصو وقت ما حس بشي عرض غير عادي خصو بانه يتوجه للطبيب باش يشخص له ان شاء الله الحاله ديالو. دكتورة فاطمة بوراد، أخصائية في أمراض الجهاز التنفسي، شكرا جزيلا على التوضيحات وعلى النصائح القيمة، وإلى فرصة قادمة بحول الله.